لا إله إلا الله لا معبود إلا هو محمد رسوله أولا كان أن يلقمنا الصلاة والسلام على محمد أبا قندالة هقنا قائد العالى هرقما إنسا وجنا رضوان الله عليهم وآله وأصحاب الكرام عدد الليالي والأيام رحمة ربي بوفنا الحمد لله ربي كنتان يا أمة نبي كراساني جلدابي يوزر برفرمنا فارنكتي يا إلهي جني الحمد لله الرعن قيس والله يوم زيقالة فنا الله والله يا ربي يتنو كل قلبي داندي أكيد ندابي يا ديني كينيا خدمنا مولاي يا رحمن يا رحيم ملك القدوس يا سلام كيتي موت ما انزل لما تكجم ما كترقنا نترجم يا ربي جبا كيتو قفن لبا كان كيتانا ما تلبا سرك مع البربان لمنا كران قرآن بديسا نمنكي دي بديسا يا جماعة براديسا يا وسنوب ديسا انقلنا يا ربي أباك لذا شكرين والله جنسني مؤمنك إنما سني دمسي كرا قرآنا يا رحمن بدكتيني نتاسس يفير ديني أبوزا ننتي بسني أبدراتي دار كمفنا يا نفسي أكود الدبدو كم بكم ملنا دابدو كوان انت آبديكو ونسيمو ددمنان يا إلهي نوك جنسي أخلاق كينيا نوتنسي إيماني دان نبريتي الرابونتين جرومنا ويا الدونا برمتي ويا نفسين كوركتي لكوني في توبايتي شغلي قدد بفنا إساتو سمان كددا دباد بسيت مدى الجوم كيتي نبتدا يا ربي سمتينا يا رحيم كان محمد يا كان لكو بغدادو يا غوبدان كان جلدو رحمة ما كدنا أرككون ستلك بدا أولا كتغنى بدا ركو ستما كنفدا يا إله العالمين الله والله يا موتي بيت ومرادكوتي سلوك يا دكوتي يمتازي سودا قرآنا يا رحمن نوار حرامي باچوان دندني ظلمي كيما دينون تاتو حكمهم غافسر يا مولانا لا إله إلا الله لا معبود إلا هو محمد رسوله أولا كان أن يلقمنا الصلاة والسلام على محمد أبا قندالة هقنا قائد العالى هرقما إنسا وجنا رضوان الله عليهم وآله وأصحاب الكرام عدد الليالي والأيام رحمة ربي بوفنا الحمد لله ربي كنتان يا أمة نبي كراساني جلدابي يوزر برفرمنا فارنكتي يا إلهي جني الحمد لله الرعن قيس والله يوم زيقالة فنا الله والله يا ربي يتنو كل قلبي داندي أكيد ندابي يا ديني كينيا خدمنا مولاي يا رحمن يا رحيم ملك القدوس يا سلام كيتي موت ما انزل لما تكجم ما كترقنا نترجم يا ربي جبا كيتو قفن لبا كان كيتانا ما تلبا سرك مع البربان لمنا كران قرآن بديسا نمنكي دي بديسا يا جماعة براديسا يا وسنوب ديسا انقلنا يا ربي أباك لذا شكرين والله جنسني مؤمنك إنما سني دمسي كرا قرآنا يا رحمن بدكتيني نتاسس يفير ديني أبوزا ننتي بسني أبدراتي دار كمفنا يا نفسي أكود الدبدو كم بكم ملنا دابدو
كوان انت آبديك ونسيمو ددمنان يا إلهي نوك جنسي أخلاق غينيانو تنسي إيماني دان بريتي الرابونتين جرومنا ويا الدونا برمتي ويا نفسين كوركتي لكوني في توبايتي شغلي قدد بفنا إساتو سمان كددا دباد بسيت مدى أجو مكيت نبتدا يا ربي سمتينا يا رين كني وعمدو يا كني لكو ببددو يا قربتنا كان جلدو رحمة ما كي كدنا أرككون ستلك بدا أولاك تغنى بدا ركو ستما كم فدا يا إله العالمين الله والله يا موتي بيت ومرادكوتي سلوك يا دكوتي يمتازي سودا قرآنا يا رحمن ورحمي باتشوان دندين ظلمي كيما دينون تاتو حكمهم قابس مولانا لا إله إلا الله لا معبود إلا هو محمد رسوله أولا كان أن يلقمنا الصلاة والسلام على محمد أبا قندالة هوقنا قائد العالى هرقما إنسا وجنا رضوان الله عليهم وآله وأصحاب الكرام عدد الليالي والأيام رحمة ربي بوفنا الحمد لله ربي كنتان يا أمة نبي كراساني جنرابي يوزر فرمنا فارونكيتي يا إلهي جني الحمد لله الرعن نقيس والله يوم زيقالة فنا الله والله يا ربي يتنو كل قلبي داندي أكيد ندابي يا ديني كينيا خدمنا مولاي يا رحمن يا رحيم ملك القدوس يا سلام كيتي موت من سلام تكجم ما كتركنا نترجم يا ربي جباك توقفا ندبا كان كيتانا ما تدبا سرك مال بربان لمنا كران قرآن بديسا نمنا كيد بديسا يا جماعة براديسا يا وسنوب ديسان كدنا يا ربي أباك لذا شكرين والله جسني مؤمنك إنما سني دميسي كرا قرآنا يا رحمن بدكتيني نتاسس يفير ديني أبوزن دبسني أبدراتي دار كمفنا يا نفسي أكود الدبدو كم بكم لنا دابدو كوان انت آبديك ونسيمو ددمنان يا إلهي نوك جنسي أخلاق غينيانو تنسي إيماني دان بريتي الرابونتين جرومنا ويا الدونا برمتي ويا نفسين كوركتي لكوني في توبايتي شغلي قدد بفنا إساتو سمان كددا دباد بسيت مدى أجو مكيت نبتدا يا ربي سمتينا يا رين كني وعمدو يا كني لكو ببددو يا قربتنا كان جلدو رحمة ما كي كدنا أرككون ستلك بدا أولاك تغنى بدا ركو ستما كم فدا يا إله العالمين الله والله يا موتي بيت ومرادكوتي سلوك يا دكوتي يمتازي سودا قرآنا يا رحمن ورحمي باتشوان دندين ظلمي كيما دينون تاتو حكمهم غافس